السلام عليكم إخواني. القصة ديالي اليوم بغيتها تكون عبرة. حضي راسك ورد البال من النصابة. أنا شاب مغربي كنسكن في مدينة الدار البيضاء، ما عندي لا حرفة لا شهادة لا صنعة. المهم بديت نجمع شوية الفلوس من هنا وهنا، كنديباني كنخدم شوية من هنا، تجمعت واحد الطرف تاع الخبز. قلت مع راسي اجي علاش ما نديرش تجارة، نبيع ونشري. من داك الطريف تاع الخبز قلت نشري سيارة وندير فيها التجارة. الحمد لله بديت نقلب هنا وهنا، تتلاقيت مع واحد السيد، سولتو قلت ليه راه بغيت تشري طوموبيل، قال لي هدا. يلاه هضرت مع واحد السيد في خنيفره عنده طوموبيل كونغو طالب فيها 60,000 درهم، يعني 6 المليون. المهم اتصلنا بالسيد، السلام عليكم. وعليكم السلام، معك فلان، على قبل ديك الطوموبيل اللي باغي تبيع. قال لي اياه كونغو، هي راه باغي نبيعها ب60,000 درهم. انا بات ليا همزه، هي راه عندي جوج طوموبيلات كونغو، والغريب في الامر انهم موديل باقي جديد، هي راه بغيت نبيعهم بجوج. قلت له قطع شوية ونتصل بك. هضرت مع السيد صاحبي والصديق ديالي، الو السلام عليكم. قلت له واش عندك شوية الفلوس؟ قال لي علاش؟ قلت له واحد الهمزة، كاين جوج طوموبيلات كونغو في خنيفره. قال لي شحال طالب فيهم؟ قلت له طالب في 60,000 درهم. ويلي، قلت له والله حتى همزه، السيد راه مزير وهذا. المهم قلت له شوف انا غناخذ وحده بغيت نخدم بها، surtout راني مزوج وعندي وليدات، وانت الطوموبيل ديالك غادي تاخذها ونعاودو فيها البيع. 6 المليون غنبيعوه بداك 10 ولا 11، المهم الربح نقسمو انا وياك. هي وليني هادي همزه ناضيه. المهم عاود اتصلت بالسيد اللي ساكن في خنيفره، حددنا موعد. المهم شدينا الطريق من الدار البيضاء غادي طا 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 طا، وصلنا لخنيفره، عيطنا ليهم، كنتلاقاو في القهوة الفلانية. فعلا تلاقينا في القهوة، تلاقينا مع السيد ديك الحوت، وتلاقينا معه تقريبا مع ديك الثلاثة. المهم خرجنا شفنا جوج طوموبيلات، وحده ورا وحده. ما نعاودش لكم اخوتي همزه واش من همزه، شحال طالب 6 بجوج طوموبيلات 12 مليون 120,000 درهم. المهم رجعنا للقهوة على اساس ان غادي نتكاتبوا. قالك المهم مشينا شرينا ديك الكرتونه، جوج كرتونات على اساس باش نكتبوا. قال لك هدا غنعيطوا على السيد راه كاين في المقاطعة، وهو اللي غيجي غيكتب لينا هنايا بلا ما نديبلاسيو عنده، راه الصديق ديالنا وهادي. فعلا عيطنا السيد، جا بالمحفظه ديالو بالكاشيات ديالو، عمرنا ديك الكرتونه، cachet هنا signé هنا، مقاطعه تحولت عندنا. المهم عطى السيد فلوس ومشى في حالو. خرجنا بسلامه بسلامه، طريق السلامة. عطيناهم الفلوس، عطاونا les contacts ديالنا، عطاونا جميع الوثائق ديال السيارات بجوج. ركب انا ركبت في الطوموبيل ديالي، الصديق ديالي ركب في الطوموبيل ديالو، ديمارينا ويجي عندنا. والله تتبقاو تغداو معانا، الله راه غنشدو الطريق، يلاه غنوصلو بالليل وهذاك، لا والو نتوما جيتو حتى لعندنا وما تغداوش عندنا. يحلف. المهم نزلنا. خلينا الوثائق في السيارة، مشينا تغدينا، ما نعاودش لكم ما لذ وطاب من ديك الغذاء. المهم داك 4:30 صافي، بسلامه بسلامه، طريق السلامة. شوف اي حاجة مرحبا بكم في خنيفره، وهذا عطيك الهضر ديال الكرم والضيافه وهذا ونعم الرجال. صافي بسلامه، تفرقنا عليهم من ال resto هما مشاو، حنا شدينا الطريق غاديين كنقلبوا من الزنقة هنا الزنقة هنا. الطوموبيلات فين هما؟ كانوا هنا. تخيل عندنا contact انا والدري صاحبي، لا كانوا هنا كانوا هنا. قلب يا ما تقلب، عيط للسيد، الو السلام عليكم فلان، راه جينا بغينا نهزو الطوموبيلات ما لقيناهمش. شوف انتم فينكم دابا؟ حنا جالسين في ديك القهوة اللي كنا حداها. قال لك شوفوا دخلوا القهوة، انا غنشوف شنو واقع ونتصل بكم. فعلا جلسنا في القهوة شوية وعيط لينا حكا ما حكا، راه الاخ ديالي جاي صاحبنا ما بعتهمش وهزهم بجوج داهم lavage. المهم راه شوية غيجيبهم لك. المهم بقينا جالسين في القهوة ربع ساعة، نص ساعة، ساعة الا ربع، كنعيطوا له كيجاوبنا باقي ما جاش، لا مازال. فينكم نتوما؟ حنا في ديك القهوة، ها هو شوية غيجي عندكم، بلاتي شوية نعيط لكم. دوز ربع ساعة، نص ساعة، يعيط لينا مضرة، واش جا؟ لا مازال. بقى في ديك الحال ديال التشارجي ربع ساعة، دوز فينكم فينكم، ها هو جاي، هو قريب يجي، هو طاط. تقريبا تداس واحد ساعتين. عيطنا ليه، وهنا كانت الصدمة الكبرى، أن الرقم الهاتف ديالو أنه مطفي. والغريب في الأمر ما حاطين لا matricule ديال الطوموبيل، ما عندنا la carte nationale ديالو، ما عندنا وثيقة وحدة ديال الطوموبيل، ما عندنا والو. بقيت كنشوف انا وصاحبي اشنو غنديرو، قلنا غنمشيو نديكلاريو. فعلا مشينا ديكلارينا، السلام عليكم راه حنا تنصب علينا بواحد جوج طوموبيلات، ايا مرحبا. عطينا رقم السيارة ما حافظينهاش، عطينا السيد الاسم ديالو ما عارفينوش، عارفين السمية ولكن الكنية ما عارفينهاش. كونكو كي دايرين اللون، وحنا ما عندنا ما نديرو لكم دابا. المهم راه غنديرو محضر، بان شي حاجة غنتصلوا بكم. وفعلا درنا داك المحضر مجهول وخرجنا. تخيلوا اخوتنا من خنيفره حتى للدار البيضاء ما كنهضروش، مشات لنا 12,120,000 درهم في رمشة عين. للعبرة الخوت، ما عمرك تطمع، باغي تشري الطوموبيل شريها بالوثائق ديالها مقاطعة، خذ الوثائق ديالهم بجيبك، بعتي وشريتي طريق السلامة. ها هو تنصب لينا في 120,000 درهم، واش جا ما يجمع لينا 120,000 درهم؟ انا قلت لك 6 مليون ديالي ماشي مشكل، ولكن الصديق ديالي كما نقول بيعتو العجل. خوتي خواتاتي ردوا البال، النصب كثير، رد البال بزاف وحضي راسك، وعندك حلاوة لسان وعندك الطمع. اش غادي نقول في هاد العبرة، هاد القصة؟ دعيتم الله، والله ياخذ فيهم الحق. الجامع يجمع لي 12 مليون، الجامع يجمعها. كنت باغي نترزق الله، تمشى ليا راس المال، مشى ليا كلشي، تحطمت. واش الجامع نحيي عاوتاني باش نديماري من جديد؟ الله ياخذ السباب والله ياخذ الحق. ردوا بالكم، ردوا بالكم. والسلام عليكم ورحمة الله.